قصتنا النهاردة عن بنت اسمها ليلى، عندها 21 سنة وعايشة هي وأسرتها في مدينة عربية، وأبوها عنده محل عطارة كبير في نفس المدينة. وفي يوم وهما بيتعشوا أبوها حكى لأمها عن قصة صديقه اللي مات، صديق عمره وصديقه في الدراسة والمهنة كمان. بيقول لها إن هو حزين جدا، إن هو بقاله سنين كتير أوي ما شافهوش، بس كان بيعرف أخباره من العطارين أصدقائه لحد ما انقطعت أخباره خالص، وعرف في الآخر إن هو مات. فبيقول لها حزنت أكتر لما رحت العزا مع العطارين أصدقائنا. فأمها سألته وليه حزنت قوي كده؟ قال لها علشان أنا لما رحت العزا ما لقيتش غير ابنه علي واخوه، وما لقيتش بقيت اولاده في العزا، برغم ان هو ليه 3 اولاد غير علي. والغريبه بقى ان علي ده هو اصغر واحد فيهم، ويا عيني كان باين عليه جدا الحزن والزعل على ابوه. وكنت حاسس كده ان عمه مش همه ولا زعلان ولا حاجه على اخوه اللي مات، بس انا والعطارين قضينا واجب العزا ومشينا. بس اللي حاسس في نفسي جدا شكله ابنه علي. فامي قالت له الله يرحمه يا رب يتولى ابنه. وخلصنا العشاء وقمنا نمنا. وبعد كام اسبوع لقينا والدي جاي بدري من شغله عن ميعاده، وكان باين عليه الزعل. فسألته أنا وأمي عن سبب زعله، فقعدوا حكالنا وقال فاكرين صديقي اللي مات اللي رحت عزاه وشفت ابنه هناك حزين جدا. فسكت كده أبويا بحزن، وبعد كده قال إن ابنه علي ده بقاله 3 أسابيع بيدور عليا لحد ما العطارين دلوه على مكاني. وقال لأمي إن الغريب إن أبوه قبل ما يموت وصاه لو وقع في أي أزمة يجيلي، برغم إن بقالي سنين طويلة ما شفتهوش. وأمي قالت له الحمد لله إن هو وصلك، وأنت هتعمل معاه إيه دلوقتي؟ وأبويا قال لها أنا جاي برضك آخد رأيك، أعمل معاه إيه؟ أنا كده كده كنت هشغله معايا في المحل، بس المشكلة في البيت إن الولد شكله متبهدل جدا ومعهوش إلا شنطة فيها شوية كتب وهدمتين ليه بس. فأمي قالت له خلاص بيته في المحل. وهو قال لها أنا بفكر كده بس قلقان، أنا برضك معرفوش، أنا أعرف أبوه بس معرفوش هو، وعلى العموم أنا هشوف له مكان ينام فيه. وفعلا علي ده اشتغل مع بابا في الشغل، وكان دايما بابا بيشكر فيه وبيقول ان هو اخلاق وامين وشكله كده متعلم وعارف كتير في شغل العطارة. بس كانت في حاجة مهمة كانت شاغلة بابا، وهي ان ليه علي مش عايش مع اخواته في ملك ابوه ولا حتى ورث منه اي حاجة. وان الغريبة ان هو جاي يشتغل عندي برغم ان ابوه كان عنده محل كبير جدا اكبر محلات العطارة. بس بابا كان بيقول مش مهم، المهم ان هو شاب كويس وامين. وعدت سنين على هذا الحال لحد ما جه في يوم ابويا طلبني انا وامي علشان يتكلم معانا لوحدينا. واستغربت قلت يمكن عايز يقول لي حاجه سر، بس اتفاجئت ان بابا واخدنا في اوضته وقافل علينا الباب وبيحكي لنا عن علي، على قد ايه ان هو شاب جميل وشاب امين. وكان بيقول لي ان هو اكبر مني ب3 سنين. فانا وامي استغربنا هو ليه بابا بيحكي لنا عن علي وبيقول